Coucou les sœurettes, j'espère que vous allez bien et que vous vous portez à merveille. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة فايزة الجزائرية. إن شاء الله تكونوا كامل بخير حبيباتي، دائما مع تحضيرات وسلسلة جهاز العروس يا البنات. كما راكم تشوفوا اليوم راح نديروا سلة الشوكولاتة. أنعم إيه، سلة الشوكولاتة راح تديها العروس معاها، ربي يحلي ياماتها وياماتنا ويامات جميع مؤمن يا البنات. كما راكم تشوفوا هنايا حبيباتي، اذا درنا يعني مختلف انواع الشوكولاتة، يعني نوعية ممتازة يا البنات، شوكولاتة بزاف بنينه بزاف هايلة، هكذا باش تديها لدارها. كما راكم تلاحظوا هنايا حاجة بالطبع، يعني حاجة يعني de valeur de qualité. كما راكم تشوفوا هنايا، كما راكم تشوفوا يا البنات، quelque chose يعني magnifique و très très délicieuse يا البنات. شوفوا يعني ما شاء الله. اذا ربي يدوم الافراح حبيباتي. اذا حكمنا كامل، عندنا chocolat white، عندنا Snickers، Twix، كامل يعني les marques تاع الشوكولا اللي جابهم خويا العزيز ربي يطول في عمره. حنديروا لها سله تاع الشوكولا كيما راكم تشوفوا هنايا حبيباتي. هذوك ال M&M's، يعني y a différentes sortes de chocolat، يعني وحاجه يعني كيما قلت لكم de qualité، une très bonne marque. يعني كيما راكم تشوفوا هنايا c'est des marques معروفين يا البنات، chocolat noir، chocolat blanc، كاين هذوك les cœurs تاع الشوكولا، كاين هذوك الحبات الصغار، هذو الكبار، كيما راكم تشوفوا مختلف الانواع. voilà، يعني هذه c'est اللي حب يديرها، يعني حاجة facultative، حاجة اختيارية، ولكن حبينا نزيدوها مع le trousseau تديها لدارها. كاين هادو تاع الاوريو، voilà، وكاين هادو يا البنات Kit Kat، Snickers، هادو الاخرى اللي راكم تشوفوها هنايا. كاين différentes sortes de chocolat بزاف بنان وبزاف هايلين يا البنات كيما راكم تشوفوا هنايا. voilà، شاركتكم هذا la vidéo فقط، راني نشارككم المقتطفات يا البنات. قولوا لي رايكم، est-ce que عجبكم؟ واش رايكم؟ واش تعطونا كمقترحات يا البنات؟ voilà، كيما راكم تلاحظوا هنايا هذا تاني يا البنات بزاف هايل، يعني هادو ما شاء الله. voilà، عندهم واحد le goût super يا البنات. voilà، كيما راكم تلاحظوا هنايا، الا عندكم افكار ولا عندكم مقترحات حبيباتي، n'hésitez pas، اكتبوا لنا في les commentaires اشياء يعني مولفين ديروها نتوما، اضافات ديروهم، je sais pas، كل واحد يعني كل منطقة والتقاليد ديالها، كل حاجة، كل خطره كاينه حاجة جديدة نزيدوها في le trousseau ولا نديرو un motif ولا نديرو حاجة. يعني شاركونا ارائكم ومقترحاتكم يا البنات، وان شاء الله هكا نتبادلوا الاراء ديالنا ونقعد toujours مع تواصل معكم. كما راكم تشوفوا هنا يا حبيباتي هذاك le cœur تاع الشوكولا اللي قلت لكم بنتو بنا يا البنات. وكاين هاد la boîte تانيت فيها قلوبه تاع الشوكولا يجوا صغار يعني بالحبات وبزاف بنان يا البنات. كيما راكم تشوفوا هنا كان avec les amandes، كاين des chocolats blancs كيما قلت لكم اللي فيهم الزبيب، يعني différentes sortes de chocolat. هادو كاين تاع la noix de coco، voilà، تاع المكسرات، وكاين هادو تاني تيجوا بزاف هايلين حبيباتي. بعد ما كملنا هذيك السلة درنا لها le tulle وغلقناها بالحاشيه وجات هكذا ما شاء الله يا البنات. اذا عجبتكم la vidéo ما عليكم غير ديروا j'aime.